شرف عمي. سلام. الله يسلمك. ايه الله يرحمك يا رب. والله لولاك كنت طلعت ايد من ورا وايد من قدام. الحمد لله اللي علمتنا على المصلحة. الله يرحمه. السلام عليكم. وعليكم السلام. علي ابو محي الدين. جهزت لي اللحمة؟ ايه طبعا، ولو نحن بالخدمة. شرف سيدي. الحساب. ايه تكرم عينك. الله يرحمه. اهلا وسهلا، تعيش، شرفت. ان شاء الله بيقبرني، ان شاء الله بيكفني. لك دخيل الهبرة لأجلي، لك دخيل الكستليتا أنا، لك تقبريني مع أحلاكي، لك طبعا بحبك. لك لا والله الله وكيلك زباين مو أكتر يا بنت الناس. معقول معقول عم بضحك عليكي؟ لك إن شاء الله بتقبريني حتى أنت وعم تحكي. لك طبعا رايتك بالحلال، الله يسامحك على هالحكي. لك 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 لك. هلا معقول أنا هيك؟